السلام عليكم، كنتمنى انكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اليوم جيت نشارك معكم الخبز اللي كيكون هو خبز عادي. غير هو كيكون على شكل كيك. كيجي بنين، يعني ديروا فيه الكونفيتور، الزبده، اي حاجه بغيتوها. يعني بالنسبه للمقادير غيخصني 150 غرام تاع الطحين الابيض و75 غرام نتاع الطحين الفينو، 175 مليلتر نتاع الحليب دافي، معلقه صغيره عامره نتاع الزبده بحراره المطبخ، شويه ديال الملحه، معلقه صغيره عامره مزيان ديال الحليب بودره او ما يعادل 10 غرام. هنايا معلقه كبيره عامره نتاع سنيده ومعلقه كبيره عامره ديال الخميره الفوريه، بيضه صغيره، معلقه صغيره نتاع الزيت البلديه. هنايا غتاخدوا اي مول عندكم. انا دهنته بالزبده ورشيت عليه الطحين ودرت عليه البافو والسمسم، فوالا الزنجلان، ودرت فيه لي غرين دو تورنسول. غنستعمل يعني غنخلط كلشي في الطراب، وغيخصني بابيي الفيلم اليمونتير. يعني اول حاجه غنكب الحليب، غنزيد عليه الخميره الفوريه والسكر. هادو اول حاجه غنديرها، نخلطهم بحال هكذا وغنسدو بالفيلم اليمونتير وغنخليه حتى يتفاعل مزيان، تقريبا واحد 10 دقائق ونرجع معكم. اللحظه كتكون تفاعلت ليا مزيان الخميره مع الحليب. نتوما كيكون هذا هو الشكل، وكنحرك واحد شويه هكذا. غنزيد البيضه، غنزيد الزبده، الملحه، الحليب البودره. غندورها واحد شويه في الطراب، عاد نضيف الطحين هو الاخر. سمحوا لي كنت غنسى الزيت، غنزيد كذلك معلقه صغيره ديال الزيت البلديه. فوالا دابا غندورها مزيان. في هذا الوقت غنضيف الطحين، يعني الطحين كامل غنضيفو ونعاود نرجعها للطراب تدور مزيان. يعني كنضيف الطحين في دقه واحده صافي. كيعطيني قوام بحال هكذا، فوالا بحال هكذا. غير نتوما ديروا اتونسيون، اللي عنده الروبو ماشي بويسون من الاحسن يديروا في لا ماشين با. يعني اللي عنده الروبو ماشي يعني بويسون يقدر يخسر ليه، من الاحسن يديروا في لا ماشين با. صافي دابا غنكبو هنايا وغنخليها تخمر لمده ساعتين. اول هنا صافي هنا درتها في المول، لويت عليها الفيلم اليمونتير. دابا غندير عليها الزيف بلوتو ان طورشون وغنخليها لمده ساعتين حتى تخمر مزيان. عاد غندخلها للفران اللي مشعول على 220 درجه من الفوق ومن التحت، تقريبا غتكون لمده 15 دقيقه. غير بالنسبه لو ميكسور اللي خايف على الميكسور ديالو، يعني الميكسور ماشي مجهد ماشي مشكل يصايبها في لا ماشين با، يعني في الخلاط هذا اللي كنصايبوا به الخبز، راه غيطلع نفسه، او لا يصايب بهذا بسميتو نتاع الحلوى الالكتريك. فوالا ها هو من بعد ساعتين كتنفخ بحال هكذا، يعني كتكون خمرات مزيان. دابا غندخلها ان شاء الله الفران اللي خليته يعني سخن، داير 220 درجه لمده 15 دقيقه، يعني مشعول من الفوق ومن التحت. هنايا غنديروا واحد لي طارتوليت ديال التفاح، يعني بالطرد ديال التفاح بطريقه على شكل ورده. بالنسبه للمكونات غنحتاج هذا الكونفيتور ديال لابريكو. هنايا خص
التفاحه تكون فريمون حمراء مزيان، يعني القشره ديالها حمراء. غنحتاج لشويه ديال العصير ديال الحامض وين بات فويتي. بالنسبه للناس اللي كاينين هنا في فرنسا خذوا لا بات فويتي ديال ايرتا، لان ايرتا ما فيهاش الكحول. هادشي اللي غنحتاج. اول حاجه غنقطع هاد التفاحه باش غنقطعها يعني طريفات رقاقين. هانتوما غتشوفوا معايا. هانتوما قطعت التفاح بطريقه رقيقه، انا حيت قطعته غير بالموس. اللي عنده لا موندولين يستعملها. ها هو التفاح. دونك غنديرو في هاد لو سالادي، غنزيد عليه الماء. قبالي الماء مزيان فوالا، وغنزيد عليه الحامض بيان سور باش ما يكحلش ليا. نزيدو الحامض مزيان. دونك هنايا غندخلو الميكرووند لمده 3 ديال الدقائق. في هاد الوقيته هانتوما يعني من بعد 5 دقائق هذا حيدت منه الماء، خليته يتسقطر. دابا خديت هاد لاباط. بالنسبه للاباط غنقطعها، يعني غنحيد هاد الجناب بحال هكذا باش غيعطيني اون فورم كاري. تعطيني اون فورم كاري هكذا. وهادو غنحيدهم، يعني بيان سور غنستعملهم من بعد حتى هما. وهاد لا فورم غنعاود نقطعها حتى هي. دونك فوالا قطعتها على 4 بحال هكا. دابا غندوزو نوريكم كيفاش غنعمروهم. اول حاجه كناخذ لا كونفيتور، جيتال لا كونفيتور هنايا، يعني في لا بارتي كامله. اللي ما كيبغيش دوك لي مورسو يمكن له يطحن لا كونفيتور. انا هذه عندي فيها لي مورسو مي سا مديرونج با. بحال هكذا غنجي هاد لي مورسو ديال التفاح غندير ليهم هكذا، غنلعب بهم هكذا. يعني وحده غتجي نديرها فوق وحده، ونحاول نخرج على برا الراس بحال هكذا. كدا هي كندخلوهم الميكرووند غير باش يعني تشد في راس هذا التفاح يولي ان بتي بو مو باش يساعدني في من بغي نجمع. يعني هكذا كتنيوها وكتحاولوا معاها غير بشويه حتى تفورميو اون فلور. كتجي كتنيها بحال هكا. حاولوا معاها غير بشويه pour former une fleur. C'est bon. بحال هكذا. انا هادو غنديرها طيب في المول ديال الكب كيك اللي دهنتو بالزبده. غنديرها طيب هنايا نيشان. كنعاود وحده اخرى كيجوني بحال هاد الطريقه هادي. دابا اللي بغات يعني اللي كياكل القرفه، انا حيت الزوج ديالي ما كياكلش القرفه، يعني يمكن لكم دردروا عليهم شويه القرفه. انا اش غندير عليهم شويه ديال سنيده وغندخلهم الفران اللي مشعول على 180 درجه من الفوق ومن التحت لتقريبا 30 دقيقه. المهم نتوما حداو معاهم على حسب الفران ديالكم. هذا هو الشكل النهائي ديال لي طارتوليت. غنحيدهم وغندير عليهم السكر كلاصي. وهذا هو الخبز اللي صايبت، كيعطيو هذا الشكل بحال هكذا.
البنات بالنسبه لهادو كنعمرهم وشحال من مره البنات كانوا كيسولوني باش كنعمرهم. كندير لو فرomاج بلون، من بعد كندير فوق منه هاد لو ميلونج ديال السيزام والشيا اللي كنشريه من اكسيون، تقريبا 500 غرام كدير شي 2 الاورو. ومن الفوق كندير لو سيرو ديرابل. هاد لو سيرو ديرابل كنت جبتو معايا من كندا، مي باغ كونطخ يمكن لكم تلقاوه في كارفور، يعني متوفر غير ماشي بهاد لومبالاج، غتلقاوه امبالاج واحد اخر سميتو لو سيرو ديرابل. الوغ اول حاجه كندير طبقه ديال هذا ديال الفرماج بلون، بحال هكذا. يعني راه ساهل، راه غير فرماج بلون. كندير فوق منه طبقه ديال هاد لو ميلونج ديال السيزام والشيا. كندير تقريبا معلقه، يعني معلقه صغيره. عرفتي بنين زعما فريمون جعبول. هاد لو سيرو ديرابل تقريبا داير انا كيجيني المذاق ديالو داير بحال الكراميل سائله صافي. وكنكب عليه هكذا لو سيرو ديرابل، يعني فريمون صحي وبنين، مع كاين السيزام والشيا صحي وبنين. فوالا صافي وها هي وجدت. هو الخبز ها هو مقطع، كيجي بحال هكذا، كيجي هشيش. غير هذا الخبز غير بالنسبه للفطور، يعني ماشي غير تكال بيه شي حاجه، مي باغ كونط غير الفطور كيجي فريمون هشيش. وسورتو الا عندكم ضياف يعني كيكون التقديم ديالو راقي. بالنسبه لهذا غتشوفوا في الطبله انني غنحط هاد لو جامبون، هاد لو جامبون دو بولي راه حلال. الناس ديال فرنسا راه كيتباع عند لي ماغازان ترك ولا عرب، فريمون بنين بزاف. كاين او بولي، كاين او بوف. سي فري هادشي ماشي صحي، ولكن غير ما يكونش كل نهار. انا بحال هاد الطوابل اللي كتشوفوا نتاع الفطور كنديرهم غير مره في السيمانه، يعني نهار الحد، لانه كنكون جالسه وكل شيء. اما بالنسبه للطوابل نتاع الغداء او العشاء هادوك يعني كنديرهم تقريبا ماشي كل نهار، ولكن تقريبا 3 المرات في السيمانه. اما الفطور بلا ما نكذب عليكم يعني كنديرو غير نهار الحد فطور بحال هكذاك، هو اللي كيتسمى برانش. يعني كنديرو فطور هكذا كبير، والغدا ما كنتغداو تقريبا حتى الخمسة ولا الربعة، يعني هكذا كنديرو غدا وعشاء. كنتمنى هاد الطبله اللي غتشوفوا غتعجبكم، وهاد الوصفات ان شاء الله يعجبوكم. شكرا بزاف البنات. هذا هو الشكل النهائي ديال لا تارت بوم على شكل ورده. كتجي بحال هكذا، تيقوني كتجي بنينه. درت عليها السكر كلاسي. هذا هو الخبز، ها هو كيجي تقريبا بحال ان غاتو، ولكن هو راه خبز، يعني كيتكال بحال الخبز. فوالا هنايا درت البيض، هذا اللي وريتكم كيفاش داير. هذه الزبده. هنايا حطيت هادو بحال هكذا. هاد الفراشات جايين من الي اكسبريس. هذا ديال اكسيون، ودرت عليه الورده اللي شريتها من الي اكسبريس. هنايا درت البلاطو فيه فرomاج وفيه هاد سميتو ديال جامبو حلال والعنب لانه كيمشي مع الفرomاج صافي. فوالا هذا نورمالمون كيدار فيه الشمع، ولكن بما انه حنا في الصباح يعني من الاحسن ما يدارش الشمع في الصباح، دونك درت فيه هاد الورد. هادو كنت شريتهم من تركيا، هاد لي سيت دو تابل كنت شريتهم من تركيا، ما عرفتش واش كاينين الناس اللي كيبيعوهم. هادو شريتهم من الي اكسبريس، من سيت ديال الي اكسبريس. 4 كيديروا تقريبا 120 درهم. فوالا كنتمنى ان هاد الطبله تكون عجباتكم، وهاد الوصفات يكونوا عجبوكم. ما تنساوش تشتركوا في القناه، وكذلك تبارطاجيو الفيديو الى عجبكم، وديروا لايك او لا ديسلايك اللي عجبكم. واللي دارت شي وصفات صيفطها ليا على الانستغرام سلمى سويت ديكو. كنشكركم على المتابعه ديالكم، وكنبوسكم وكنقول لكم نهاركم مبروك، وان شاء الله في الفيديو القادم بحول الله. بسلام عليكم وخليتكم في امان الله.